الإجابة عنه. وأخيرا انحلت المشكلة. حط الصبغة الحمراء على جبين العروس ولبسها طوق الزواج. أعطيني إياها. ولا حرف. وهلأ الزواج تم. مريت على خير، كتير منيح. هالزواج رح يخرب حياتك يا ميت. مانك خجلان من اللي عملتيه مع أهلي؟ رح خليكي تترجي أمي لتسامحك. من ميت؟ أنت منيح ابني؟ إيه أنا كتير منيح. شو بده يصير لي؟